أضحية في المنزل تسعد قلب الرجل مع العيال كلهم في عيد أضحى فاضل، فهذه عاداتنا في عيدنا المبجل، نذكرها عن كبشنا وطبخنا المفضل. أول ما نفعله شراء كبش كامل، أضحية سليمة من كل عيب مبطل، من عور أو عرج أو مرض أو هزل، أحسنها أنفسها سنة خير الرسل. يأخذه عيالنا للرعي قرب المنزل، سعادة تغمرهم تسعد كل فاضل، أيامهم جميلة لذيذة كالعسل. وبعد ذبح كبشنا وسلخه في المنزل، أتحفكم بطبخنا وأكلنا المفضل. أول ما نأكله من كبشنا ويعمل، كبدته مشوية أو ربما ستنقلي، والقلب قد هيأته مع الطحال يكمل. قطعتها شرائحا قدمتها في الصحنل، أضفتها فريتة مع زيت زيتون حلي، وربما سلاطة خفيفة للآكل. والخبز قد أحضرته من مخبز المفضل. وبعد ذا أتحفكم بأشهر المآكل، دوارة بكبوكة في قدر ضغط تعملي، مع قرعة وحمص ومرقة تروق لي، صفيرها في المطبخ مثل صفير البلبل. أما العصبان إنه من كرشة يصنع لي، خيطته خياطة حشوته بما يلي، مصرانة ورية وكبدة والبصل، والرز مع حشيشة ختمت بالتوابل. والبوزلوف يا أخي للرأس ثم الأرجل، بالنار قد شوطته على الطابون يعملي، وضعته في قدرة كبيرة مبسمل، أضفته ما ينبغي لطبخه يكمل، آكله بنهمة لطعمه المهبل. أما الطعام إنه سيدهم في المحفل، مع لحمة وقرعة وحمص يطبخ لي، سقيته بمرقة بحسب ما يروق لي، أختمها بقعدة وفي المساء تجملي، مع حلوة لذيذة وقهوة تصب لي، والتاي قد ثقلته مع رغوة ستعتلي، شهية طيبة وصح عيدكم قلي. أنا الأمين موافقي من أصل شعب بطل، جزائر الأسود والليوث والبواسل، بالراق فيها أسرتي والمرج فيها محفلي، نظمت درا سطرت حكيت فيها الموصل، حررتها في منزلي في أرض خير الرسل، قد قال في مطلعها صوت صفير البلبل، وقلت في مطلعها أضحية في المنزل.